السلام عليكم يا عويلة، ربي يحفظكم إن شاء الله يا رب من الكورونا ومن كل سوء، وسيورها بإذن الله، سيورها تكمل الكورونا ونرجع لحياتنا الطبيعية بإذن الله يا رب. ونتخيلوا أن بعد الكورونا هذه نتعلموا حاجة اسمها الاقتصاد، اسمها التوفير، ونولوا شعب مقتصد إلى حد ما يتوقعاش ولا واحد، خلي يقولوا قفاصة ولا بخل، المهم شعب مقتصد. يولي الراجل يقول لي بنتها اللي تقرأ في الجامعة هاك شني دلعي بيروح، تقول لا يا بابا افطرت في الحوش، يقول يا ودي هاك ربع، هاك ربع عشري شيشة مية، تقول لا عبيت شيشة من الحوش، يقول لها باه يركبي السيارة نوصلك. آه شو رايك؟ تقول له نبي نتل على رجلي، علاش فساد البنزينة يا بابا تقعد دي مشات في الطابور. خلونا نحلم شباب، خلونا نحلم. والشعب الليبي يستغنى عن المكيفات ويرجع لحكاية الفرارات القديمة. الله توفير للكهرباء، ولما يشوفوا حد مركب مكيف يقولوا له يا والله عليك متخلف وشرافتي. وخلاص، والعيلة تلتم في القايلة في الصالة، والفرارة حاطينها في الوسط زي العزوز القصقصة اللي مرة تلفت يمين ومرة تلفت يسار. خلونا نحن وجماعة النهر الصناعي يديروا نداء استغاثة، يا شعب افتحوا شيشماتكم واستهلكوا المية، بالله عليكم افتحوا خلها تشر، راه البومبات تصدت والمية دارت الزغلان من قلة الاستهلاك. الله، والشعب يقول لا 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 مش باهي الإسراف، مش باهي الإسراف. ومولات الحوش تسيق حوشها كلها بمالق مية. يخي مرات يفضر منا شوية. تمشي تغسل به المعين. خلونا نحلم شوي، خلونا نحلم شوي. والاقتصاد حتى في الماكلة والشراب، يا ناري على القطاطيس، مساكين القطاطيس ما قداش يضربهم الشر من قلة عشاكم القمامة والكنايس. وتولي العيلة الغنية والمتسمية تقسم الدجاجة على 4 أيام، حتى عنكوش الدجاجة رتوة ضكة يطلعوا منها 3 طروف، كل طرف في وجبة، وما في شيء يتلوح. اللي يفضل من الخبزة يدوره بشماط ولا يدقوه يتقنوا به القلاية والواحد والقصة اللي يعرفوها نسوين، واللي يفضل من الشكشوكة يديروها سندوتشات للصغار تاني يوم، واللي يفضل من المكرونة يديروا لها عملية تدوير وإعادة تصنيع وتولي بقدرة الله، بقدرة الله بشامل درجة. ولا حبة النعمة تتلوح في الناس حشاكم. خلونا نحلم شوي، خلونا نحلم. ومرتباتنا تولي مكفية وموفية، ويولي عندنا رصيد في المصارف، وربي ما شاء الله يبارك لنا في رزقنا لأننا ما نفسدوش. ما نفسدوش بكل، وتقولي صحتنا على العال، لا كسترول لا سكر لا ضغط، لنا ما فيش تخمخيم وصراف في الأكل، ونعيشوا في حياة الله وقناعة وسعادة. خلينا هاي السلام.